السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من الجبن ونعوذ بك من البخل ونعوذ بك من أن نرد إلى أرذل العمر ونعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب القبر يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خمين دقنا لما عالتي بحدش درس بارت 4 حيزنا غريبنا لنا مالتيو دحلفه سلسته جرنا مجمريا دنبرت دعوة نايسلمنا نمرعة نيرا كالإيت دماني حكم الزواج أبسلمنا انتايو نيرا سالسيت دماني اتي دوافع حدا سب كمرعاو دقددو دوافع مزهلو انتاي دوافع يو إلنا تزاربنا لو معلت دماني خمي جرنا ني حدا سب مرعى إلو لحسب خمي جرنا mentally prepare نقبرو يعني حنقولو بناي مرعى نقر كمي جرو ready يخون بالعنوان لو معلتي إن شاء الله ذا حلقة الرابعة بقى قد كون يا مالتي. باركس كبرات أحواتن أحاتن حدا سب حدا نقر حدا عينة نقر كقبر إلو مزحسب لازم يخون إذا سبزي نبز دايركشن إذا حسيبو زولون خيد mentally قرب كخون على مثلا حجي نبال حدا وتهدر ني وقع كصدق كان مستحسب نزي وتهدر زي العلاب بالكا نع وقع تواقع أي تبلوني خان تايدا بقدميو حدا عينة تمرتي در تحزالي كورس بزعبازي كخودو حسيبو زالو نقر تمخورو لكا مالتي دحركم مديكا بركا إذا سابزي كيكا دخلو كفشلي مالتي تنقر كيبا تصحقلو كفشلي مثلا عند حري حدا أبو ندقو وينسدرو أب حدا عينة رحلة نزها وصدم إلو حسبان كله مصي إلو نعناي أبزي رحلة زخن كيدينا قبلهم يبلون انتايد آني بغد ميقو كلتا سلستا معالتي ريدي خقبرو ميدالو خنقرو معلوهم يعني أيديا خهلو معلو كمزيلنا خن كيدينا قبلو معلو مثلا نفسيا ريدي خقونو وبالعليل ما انتاي كم دير اليوم ريدي قبرو معلتيو أما خمزة زي جيركا يعني بزح انقفاتات كتركبي خام مالتيو حجي مثلا دحر نزي وتهدر زي أمتيكا نعبل أبزي قزيزي نزها خد كيدي خاوي رحلة متعادلو رحلة خد كيدي خامتي إلكا قريب كايو بدحريقو دحري ورحي ويقالي متيكا ويدحر خندي معلتات متيكا نعبل إلكا وتهدر انديخا نعبل أبزيا وقزيا وتو إلكا كتوتوان كلها تي منتاليتي ناتو بنتاي ريدي خوين دولو نرحلا نخخيد رأي ريدي خوين دولو مبر نوق نخخيد ولا حنتي عيدي عيبولون سلازي أبزي قزيزي نزي سبزي بدين تاشم وبزي دليتو ريدي خيكوانا سلاتي ودولو زي وقزي قانا كيبت حقولو أبو يفشل مالتيو سلازي دماني ناي مرعى نقر حدا ودسب ويقوالا نستيتي تخون
نخت مرعاو إلكا ريدي كي جبركايا مستتصنح مرعخت حسب كلا أبزق زي زينة مرعختات وخلا ريدي انت دادي كونت وانت دادي كوني إذا سبزي أبزقم يودكو مالتيوم كودكو خوليوم مالتيو وتزخف إيه تزقم كابود عبي تزقم دماني ريدي تقبرم جن تقبرم كلها the wrong way يعني بدي قبع من قد جيركا ريدي تقبرم كلها دما إذا خاطر تزعل الصعبين دلوا تزقم يخون مالتي مثلا حج خمي مالتي تي wrong way نبلو دلنا دي قبع من قدي ريدي خون خلو نبلو دلنا دما سخاني بساتلايت يخون ب درفتات يخون بفيلم موفي قلملي خالق بروغرامات بزعبا ناي مرعى دقلت أب اسلمنا ديتا مركسي نقرات حيزم نزي ريوم كخود خلو انتاي خون مالتيو أب اسلمنا سلا ديتا تقعي اتنقر the wrong way ready خوينهم يخونو مالتيو حجي مثلا بزحات سبات علو يعني فاتو تصانيحهم ودن قالن ستيتين فاتو تصانيحهم خلاص يعني آخر بتصيحوا مالتي زنقرزي أمونقهم فقري سلازلو they think themselves يعني ready المرعى ready خم دقبرو نفسهم يوسدوا responsibility خشكم وخم دخولوا جارم يوسدوا لكن اتي حق جن السو أيقونن فقري طبعا ضروري يو تفعير كهت صنح تصبقيو لكن فقري it's not the only part of marriage يعني part of marriage part of that area ينبري كله نص يكونن فقري لك مالت خلاص دعن كل نجر حزيلة نمرعان حدارن دخول نجر حيزة اللهو مالت أيقونن تايداني نشتلي part نايتي حياة الزوجية بهال فقري مالتي جن كالا الله درجة تشعت دخنا نتبتات اللوا زين تشعت نتبتات زياتن حسكا مستخيد ملو بملو نحياة الزوجية مسؤوليات شكيمكا كيدي خا مالتيو إذن تشعت نقطات زياتن ببسلسة جرنا ببحنتي خنتن تنانين إن شاء الله بنايلهم معالتي حلقة حجي اندائتي قندي حنتي قال نستيتي إن حدا ود تبعتاي وي حدا ود تبعتاي إن حد قال نستيتي تمرعي ومو بدحريقو بفقريم تمرعيم طبعا زم سبعت زياتهم ما بدحريقو حنتي responsibility ناي حدار دايب الله خوينا مسترخبا تايوتي قندي هدف ناي زي نجارزي ناي فقرزي ودحراي تي ود تبعتاي دما the same thing نزا قالن ستيت زي أخ مرعا خلو بفقر تمرعي لكن responsibility ناي حبرت ناي بيت السابو responsibility ناي فاميلو responsibility ناي سبيتو ديفلت كوينو مسترخبو انتايو زي فقر زمزي وزالوسي انتاي عينت قم نجر على معلتيو سلازي زيان ببحادة جيرنا خنتنتنانينا إن شاء الله سلازي خمسة سعيبة زبالكو معلتيو نايلو معلتي توبيك كمي جيركا نحادي سب منتالي نفسيا ريدي تقبرو معلتي تقربو نامنتاي كأتو نابحادار نخاتو زيان زيا مسؤولية زيا مجمريا مجمريا حجي نخلت يوم داري قداي ينخنوسد مالتيو زيا سلسته وقالاتات اللوانا مالتيو نزيان كن جمرينا تاناي مجمريا قال دماني responsibility دبهال نقر علو زي ناي حدار أبحنتي نحدار نجر أبحنتي قال أنت دا كومبرس جرنا خنا أوروبا خينا حدار مالت أنتي مالتيو responsibility مالتيو تأوردسي responsibility بهال نجر متوهب التانيرة مالتيو حجي أبزي خدم الكلنا summary خنقبر خلنا in a short way حدا سب نمرعى قطو خيط كله
طبعا እንታይ ማለት እዩ ሓደ ዓይነት responsibility ኣብ ሂወቱ ርእይዎ ዘይፈልጥ responsibility ይውስኽ ኣሎ ማለት እዩ maybe ሓደ ከባና ክህሉ ይኽእሉ እዮም responsibility ዝነበሮም መሰለን ኣቦኦም ኣዲኦምን ድሕር ዕብይ ድበሉ ኮይኖም እሞ ካልኦት ሰባት ነዚኣቶም ዕናያ ድገብሩ ደየለው ተኮይኖም ኣብቲ ፋሚሊ እስኻ responsibility ብንእሽተኻ responsibility ናይዚኦም ተሸኪምካ ክትከይድ ትኽእል ኣብ ገዛ እስኻ ትገብሮ ማለት እዩ እቲ responsibility ናባኻ ዝኾነ ይኹን ናይ ኣስቤዛ ነገር ናይ ገዛ ነገር ናባኻ ተፀጊዑ ክፀንሕ ይኽእል እዩ ሓደ ሰባት ከምዚ ዓይነት responsibility ጋና ኣብ መርዓ ከይኣተው ከለው ተሰኪሞም ድኸዱ ዝርከቡ ሰባት ኣለው ላኪን ኩላትና ኣይኮናን ስለዚ ኣብዚ ግዜ እዚ እዚ መርዓ እዚ ክመጽእ እንከሎ ግን even the responsibility እዚ ነይሩካ ቅድም ግን እዚ መርዓ እዚ ክመጽእ እንከሎ ሓንቲ ጓል ኣንስተይቲ ካብ ደገ ሒዝካ ክትመጽእ ከለኻ ናይ ሰለስተ ሰብ responsibility ወሲድካ ኣለኻ ማለት እዩ እዚ responsibility ናይዛ ጓል ኣንስተይቲ ድማ ፍሉይ ዝበለ responsibility እዩ ከምቲ ናይ ኣቦኻን ናይ ኣዴኻን responsibility ተሸኪምካ ትኸይድ ነበርካ ኣይከውንን እዩ ስለዚ መስኡልያ ዲፈረንት መስኡልያ ተቐቢልካ ከም ዘለኻ ክትፈልጥ ኣለካ ብድሕሪኡ ድማ ጠብዓን ዓመት ምስ ሓለፈ ወላ ብረቢ ዝደለዮ ግዜ ማለት እዩ ቆልዓ ምስ እትወልድ ድማ ካልእ responsibility ኣዲ ገብረልካ ኣሎ ማለት እዩ ትውስኻ ኣለኻ ማለት እዩ ስለዚ ነዚ ኩሉ ፈሊጥካ ክትኣትዎ ከለኻ ድቐለለ ይኾነልካ ማለት እዩ ኣብቲ መርዓ ምስ በፃሕካ ሽዑ ቀሊል ነገር ትረኽቦ ማለት እዩ ኣማ ይብል እዚ ሸኽ እዚ ነዚ ነገር እዚ ከይፈለጥኩም እንታይ ዓይነት ፅበየኩም responsibility ፅበየኩም ኣለው ከይፈለጥኩም ሬዲ ከይኮንኩም ናብቲ ዳይሬክሽን ናይ መርዓ ክትከዱ ግቡእ ኣይኮነን ይብል ማለት እዩ ሕጂ መሰለን ይብል ኣብ ግዜ መርዓ ብቅድሚ መርዓ ይብል ሓደ ወዲ ተባዕታይ ከም ድላዩ ደገ ሲሂሩ ይመጽእ ኣምሲዩ ይመጽእ ወላ ሓደ ቤለኻ ድብሎ ነበረን ድፅበየ ሰባይ ነበረን ላኪን ብድሕሪ መርዓ ግን እዚ ነገር እዚ ክቕፅል የብሉን መርዓ ጓል ኣንስተይቲ ኣምፂዋ ኣብ ገዛ ኮፍ ኣቢልዋ ሙሉእ ለይቲ ዳርጋ እስካብ ሰዓት 12 ሰዓት 1 ድኸውን ክትፅበዮ ንዕኡ ክተምሲ እንኮላ እሱ ኣብ ደገ ከምቲ ናይ ቅድሙ ቼንጅ ከይገበረ ከምቲ ናይ ቅድሙ ግዜኡ ኣብኡ ኣሕሊፉ ክመፅእ ከሎ እዚ ተቐባልነት የብሉን ብድሕሪ መርዓ ክቕየር ይደለዎ ይብል ማለት እዩ በርዱ እታ ጓል ኣንስተይቲ ድማኒ ቅድሚ መርዓኣ ንኮ ኣብ ድደለየቶ ሰዓት ትትስእ ኣብ ድደለየቶ ሰዓት ትድቅስ ንኮ ኣርፊዳ ተሲኣ ሰዓት 10 ይኹን ሰዓት 11 ይኹን ተሲኣ ድላያ ትገብር ዝነበረት ኣብ ድሕሪ መርዓ ግን responsibility ምስ ተቐበለት ዘሰብ እዚኣ ግን ከምዚ ዓይነት እዚ ላይፍ ክቕፅል ኣይክእልን እዩ ምስኣ يعني مسؤولية له responsibility له حق نايتي مساعدة له سبع له سلزي إذا نجار قصل أي جبان هجنا زخلو رئينا ربنا سبحانه وتعالى أب قرآن حنتي سنتنس جرو نزي responsibility بمولو أب حنتي سنتنس جمعوا أب قرآن ربنا سبحانه وتعالى أوريدوا لنا السادماني أب سورة النساء آية نمبر 34 السادمان تايتبل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله زي آية نمبر 34 أب سورة النساء زي حجي سلسة responsibility نود سبعتاي أبزا آية زي أغميتو ربنا سبحانه وتعالى وسلسة دماني ندك أنستيو حجي كنرئي تخيلنا معنا ناي قوامون انتاي مالتيو كنرئي تخيلنا مثلا كنهب تخيلنا أب حادي رستورانت تخيد كوفتبل كتبلع الكا تخيد كوفتبل أبزق زيزي سخا خوفيلكا
تعبي بالكا قلي بالكا اتمقبي تسريحو يمتسكا ابتطاولا خفيلكا يدلخا يمتسكا all you have to do is إتكا وسيلكا اختبالعو أما لكن بابزي ريستورانت زي أبزي بيت بالعزي اللو أفراد نايتي سرحتنياتات نايتي ريستورانت بوشت أخينهم تطويلهم سريحهم أبسيلهم كل نجار جيرهم أبتات أورادم تقولك حجزيهم سبعة زياتهم قوامون يبهال مالتي قوامون على خدمتك يعني زيهم سبعة زياتهم يمتطويلهم بصرحو زلو أبدو خنا يكون صراحة كامبانيتات كيت كاسخانت نجار كتدليه كان كل خيتك جزء كختم تأخر لخا بدحري زي نجار زيجن نحن نبيت كخيبة صحتهم كل لكن نزع نجار زي عريدي جيرهم ليتن معلتن سريحهم تطويلهم ريدي تجبروا سبات الله زياتهم دماني قوامون يبهالو مالتهم القائم هو الذي يعمل أكثر هو الذي يجتهد أكثر يخدم أكثر سلازي الرجال قوامون على النساء كبهال كله زياتهم سبات زياتهم دك تبعتيو تيز بزحد برتعي سرح تقبروا عبد فاميليتي الساتهم مالتيهم قوامون كتب الكل حجي معناناتا the one who works so hard مالتيو سلازي ربنا سبحانه وتعالى أبزيع آية زيئة كم زيئة جيرو سامرايز جيرو نخلاتنا دخون دك تبعتيو دك نستيو ممرحي هيبونا مالتيو سلازي الرجال قوامون على النساء مالت زي سبعيزي بروتكتريو زي سبعيزي نتيا سبيتو زيا بروتكت جيرو يحز صبو جيرو يحزا خبدو خونه يخون حمع نجر يكالا خللا and he works so hard to يعني برتع سرح ندا سرح يخيد علشان خاطر نزيا ولا نستيتتي أبدو حريد مان فاميلي مسمتة دكو مسمتة مالتيو سلازي كمجمريا نقطة حزنايا responsibility نيرا مالتيو نمن ني زخونه يخون ود تبعتاي ربي دهابو القوامة هيبو مالتي ربنا سبحانه وتعالى تخلقيت دماني responsibility ناي تربية زحجي ناي ود تبعتاي إنا نزارب دلنا دحرايزي ناي تربية دماني it's part of القوامة يعني كابو حدا بارتي يو زي تربيازي كابو دوات خاب القوامة دوات يو قبل مالتي وحجي زي سبعيزي responsibility ألو انتاي خقبر دعوة نخقبر دعوة نفتي قنوع ناي ربي من قدي فاميلي ناتو نختحز سبيتو نبطبق نقر نخمرح تي دعوة دقبر الله أبتي رب العالمين ربنا سبحانه وتعالى دبولو نقرات دعوة نخقبر الله ناتو responsibility يخون مثلا يبلز الشيخ زي حدا سب حدا ود تبعتاي متينعي يلوني يا شيخ يلوني أنا كل جزء تجمع لني سبيتي أبتي ناي ربنا سبحانه وتعالى من قد خطوة أبتناي سلات نجر خطوة دعوة قبر الله خلقه تجمع لني ذات مين استسمعين برات المالتيو سلازي انت خبري حشاني إلو حاتيتني بالمالتي الشخص انتاي بالشعوب يعني قد صلو إليو كل ما نسخة every minute every second نسخة ابتناي ربنا قرقت توالك تحسب تتعير علىها كل ما نبربي تقرب علىها كل ما نبربي تقرب كل خدمة كل ما أجرناتك اندال على إيد خيد الله سلازي قد صلو إليو سالسيت دماني النفقة يعني expense نزيا قوالا نستيت زيام زيوار الله سبعيزي منيو نفقة ناتا دات فعلا بتقزاتين كولاسي منيو نعا responsible كوينو أبتنا expense نقر دات عودة يبل مالتيو أبزغزيزي كله النفقة مالت نابود تبعتاي يخون حجي حانتي
ጓል ኣንስተይቲ ኣብ እስልምና ከም ንግስቲኣ ይብል ማለት እዩ እንድሕር ቆልዓ እንተደኣ ኣላቶ ኮይና ኣቦኣ ናታ ነፈቃ ኣቦኣ ይወስዶ ማለት እዩ መስኡልያ ናታ እንድሕር ተመርዕያ ሰብኣያ ናታ መስኡልያ ይወስድ እንድሕር ኣደ ኮይና ኣቦኣ ሰብኣያ ድሞተ ድማኒ ደቃ ምዝህልዋ ደቃ ሬስፖንሲቢሊቲ ናታ ይወስዱ እንድሕሪ ደቃ ደይብላተ ኮይና ኸኒ ሬስፖንሲቢሊቲ ናታ ኣሕዋታ ደቂ ተባዕትዮ ኣሕዋታ ይወስዱ ይብል እዚ ናይ እስልምና ራይት ንጓል ኣንስተይቲ ዝሃባ እዩ ይብል ኣብዚ ግዜ እዚ ያዕኒ እስልምና ንጓል ኣንስተይቲ ከመይ ዓይነት ሃይ ስታቱስ ሂቡዋ ኣሎ ማለት እዩ ሃይ ፖዚሽን ሂቡዋ ኣሎ ኣብቲ ርእሲ ክብረት ናታ መሊሱ እስልምና ድማኒ ሞር ኣኽቢርዋ ከመይ ገይሩ እቲ ሬስፖንሲቢሊቲ ናብ ክንደይ መቃቂልዎ ኣሎ ንሳ ከይትትዕብ ማለት እዩ ንሳ ከም ሓንቲ ንግስቲ ኮይና ክትነብር ከም ዘለዋ እቲ ሬስፖንሲቢሊታት ኣብትዮም ፋሚሊ ሜምበርስ ናይ ደቂ ተባዕትዮ ኣብኣቶም ኣፀጊዕዎ ረበና ስብሓነ ወተዓላ ስለዚ ብድሕሪ መርዓ ድማኒ ሬስፖንሲቢሊቲ ናታ ናይቲ ኤክስፐንስ ናታ ድማ ኣብ ሰብኣያ ይኸውን ማለት እዩ ኣብዚ ግዜ ዘለናዮ ሕጂ ሞስት ኦፍ ኣስ ያዕኒ መብዛሕትና ንሰርሕ ኢና ኢንካም ኣለና ያዕኒ እትዋት ኣለና ግን ይብል ዝሸኽ እዚ ይብል ወላ እዛ ሰብ እዚኣ እንዳሰርሐት ኮላ እቲ እትዋት ናታ ድማኒ ካብቲ ናይ ወዲ ተባዕታይ ዳብል ዳኣ ይኹን እምበረይ ኣብዚ ግዜ እዚ ንሳ ወላ ሓንቲ ሳንቲም ንገዛ ድኸውን እንተደይቀረበት እንተደይሃበት ሓቕ ናታ እዩ ኣብዚ ግዜ እዚ ሰብኣይ ትሰርሕ እንዲክደለኺ ስኽ ከዓ ሼር ግበሪ ምዛዕነት ገብሮ ደለኹ ክብላ ኣይክእልን እዩ ካብኣስ ወላ ሓንቲ ሳንቲም ክፅበ የብሉን ኣንለስ ንሳ እዚኣ ሰብ እዚኣ ድሓነይ ኣነ ክሕግዝ ብክንዲዚ ክሕግዝ ኢላ ብድደለየቶ ናታ ድልየት ኮይኑ እንተዘይኣተወት እዚ ሸርጢ ናይ እስልምና ወላ ትስራሕ ወላ ኢንካም ሃልዋ ወላ ካብ ድኾነ ይኹን ውርሻድ ወረሰቶ ገንዘብ ይሃልዋ እዚ ሰብኣይ እዚ ኣብቲ ገንዘብ ናታ ሓንቲ እትዋት የብሉን ከኣቱ ወላ ሓንቲ ክጥምቶ ከማን የብሉን ሕጂ ኤግዛምፕል ይብል ማለት እዩ ሓደ ሰብ ኢሉ ኣብቲ ዩኒቨርሲቲ ንምሃር ዝነበረ ሰብ መፂኡ ይሓተኒ ሼክ ኣነ ክምርዓው ደልየ ስለዚ ናትካ ኦፒንየን ክወስድ ደልየ ይብለኒ ኢሉ ኦኬ ይብሎ ኢሉ ኣቤላ ዛጓል ይብሎ ኣብዝላ ንፋቶ ኢና ይብለኒ ተፋቲና ክንምርዓው ደሊና ኢሉ ይሓተኒ ኦኬ ትሰርሕ ዲኻ ይብሎ ኣይሰርሕን ይብለኒ ኢሉ ዳሕራይ ኣቦኻ ኸ ይሰርሕ ድዩ እወ ሰርሕ እዩ ኣበይ ይሰርሕ መወዘፍ ኣብ ሓደ ሸሪካ መወዘፍ እዩ ይብለኒ ድሕሪኡ ክንደይ ኣሕዋት ኣለውኻ ይብሎ 7 ኣሕዋት ኣለውኒ ይብል ኣበይ ከተቕመጡ ገዛኹም ኣበይ እዩ ኣብ ሓይ ሻዕቢ ያዕኒ እቲ ቦታ ድቕመጥዎሲ ሓይ ሻዕቢ ያዕኒ ናይ ድኻታት ቦታ ማለት እዩ እምበኣርከስ ኣብዚ ግዜ እዚ ኣቦኻ ሞኒ ሓዳን ምስ ገበርካሲ ኣቦኻስ ክሕግዘካ ድኽእል እዩ ገዛ ንኽትከፍት መርዓት ኣምፂእካ ጓል ኣንስተይቲ ንኽቕልበካ ኣብዚ ግዜ እዚ ኣቦኻ ክሕግዘካ ድኽእል እዩ ይብሎ ሰብ ድማኒ ኖ ሙስተሒል ኣቦይ ሓንቲ ነገር ክሕግዘና ኣይክእልን ይብለኒ ሽዑ እሞ ከመይ ጌርካ ድኣን ጓል ኣንስተይቲ ምፂእካ ኣብዚ ሲትዌሽን ዘለኻዮሲ ከመይ ጌርካ ተንብራ ትኽእል ኢለ ይሓቶ እሱ ድማ ይብለኒ ክልቴና ክንሰርሕ ኢና ሰሪሕና መፂና ክልቴና ነፍስና ክንክእል ኢና ይብለኒ ኣነ ድማ ኢልዮ እስኻ ናትካ ሬስፖንሲቢሊቲ እዩ እቲ ናታ ነፈቃ ናትካ ሬስፖንሲቢሊቲ እዩ እሳ ሰሪሓ መፅያ ክትሕግዘካ ኣብቲ ሬስፖንሲቢሊቲ ናትካ ፈፂሙ ንዓኣ ደእቱ ኣይኮነን ንስኻ ኣብዚ ግዜ እዚ ሬዲ ከይኮንካ ከለኻ ፋይናንሻሊ ንዓኣ ፅቡቅ ጌርካ ክተንብራ ክእለት እንድሕር ደይሃለወካ ኣብዚ ነገር እዚ ኣይትእቶ እዚኣ ሰብ እዚኣ ድማኒ ሰሪሓ መፂኣ ኣብ እስልምና ወላ ሓንቲ ነገር የለን ድግድዳ ትቐለብ እቲ ንስኻ ክትገብሮ ድግባእካ ንሳ ክትገብሮ ስለዚ መዳም ንስኻ ሬዲ የለኻን ኣብዚ ኩነታት እዚ ኬትካ ተመርዓው ኣይብለካን ኢለ ይመሊሰሉ ይብል ማለት
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبرات سمعتي تمليسكم حجي كله responsibility نايتي ودي تبعتي ودينا مالتي سلازي نايك ولا نستيت خني في نفس الآية انت عينة responsibility ربنا كريم هيواد الله سلازي أب سورة النساء عند كن رخونا نفس الآية قال الله فالصالحات قانتات إلنا انتهي مالتي قانتات مالت طاعات فالصالحات قانتات مالسي مطيعات كنكون كلنا مالتي طاعات كنكون كلنا إذا حجي اتي first responsibility ربنا سبحانه وتعالى نقال نستيتي ذهبت خون مالتي ومخناتو صراحة نكون حتتينا إذا دمان تعيد حتو هل نحنا مطيعين نيرنا سبقتنا مالتيو طاعناتاتهم نيرنا دي ولا أي نبرنان أبسك زيزي كنحتت أبسعات زي كنحتت اللو سلازخنا قالينا ممكن نبل انتاي غد طاعة خماني أين فلطونينا طاحين كمان أي نبرنان قدم حجي طبعا يعني قدم مرحة مالتيو حجي خاميسنا المانيس انتاي طاعة خمانيسي أين فلطونينا دبلادك نستي خمان أي سانانين لكن حجيجن دحر مرعى everything is different قال نستيتي كالي حدش responsibility ناي سبعي كم دلوا كتفلت علوا وابو مسارة دماء كتعودو علوا انترينا دماني أبزي حياة ناي لوم جزين رياضة لنا لايف نايزي عالم نازل دماني أبدو خونه يكون بوتا دماني تاع دبهلالو مثلا يعني كامبان لا ذا كامبان زي مدير كله أي وي حدا حلافة كله أي بتحتي وسرحتنياتات كله يوم زيهم زرحتنياتات زي أتهم نزي مدير زي كل ما تي أوردر يهبهم كل ما تي إنستراكشن يهبهم أو بيكبروا لو تاع بحال نجر الله ما مونغ مالتيو بزي ندحر تاع دايبل لهم تخينوا نزي مدير زي اتي كامبان تي تودع مالتيو ونفس الكلام دماني أب تمرتي ممهر بروفيسور متسيو وزارة تمرتي هاي سكول يخون ولا أب جامعة أب كوليج أب زغزيزي تمهاروناتو نعوم وطعين كخونو لهم زخونه يخون نجر أمر مزهبهم كقبلوا علوم تعاجرهم كقبلوا علوم أب زخونه يخون مچم أب زخونه يخون بوتا أب زخونه يخون كامباني أب زخونه يخون فاميلي كل جزء تاع ديبلو تاشمو يلن مرحن تمرحن ديبلو نجار يلن أبزع لايف زيا ندحر أب ناي ايروبلين تداخن كي تخينا اتي كابتن دبحال بتحتيو اسيستانت لو نعود حجز مالتيو أبزع زي كابتن زي اوردر مزهب زي كابتن زي اسيستانت زي اوبي إلو قبالو خمدلو otherwise دحر كلتيوم كابتن كخونو خينوم اتعير كتودق يا مالتيو أمدرخ تودق يا مالتيو سلازي أبدو خوني يخون بوتا تاع دبحال هالو كلتي أمونغو خلتي نقرات كلتا سبات مطيعين مديرن مطيعين دخانو تعشم كله لو مالتي خلتي نقرات كله لو سلازي أبزناي حياة الزوجية انترينا دماني سبعي نايتجازا مدير كخونا له سبعي تعشمو كهب instruction كهب order كهب تي قال دماني كاب سبيتو جمير كادماني مصدقو كله حبابير كادماني تاع ناتو حلو خمدلو مطيعين كخونو خمدلو ما يرينا سلازي كل جزء سبعي مالتيو أبجزا كابتناتو تاشمو قوت كم دايبلو قدل كم دايبلو يزير بزهابو نعو رب زهابو responsibility وتاقوال نستيت دماء responsibility ناتا دماني مطيعة خدكون obedient خدكون نزا سبعي زمالتي زي أدماني طبعا تقول جزية نبلا حديث الرسول the famous one تفلتي حديث ناي رسول عليه الصلاة والسلام أيما امرأة ماتت وزوجها راد عنها دخلت جنة
إن طاعة زوج بالمعروف باب دخولك الجنة. أنت قال نستيتي طاعناي ود تبعتاي بالمعروف يعني بترب الرسول دليو بقي قاعد يكوني بحرام دي يكوني نعاخي حدا عينة معصو ناي جنة يو. ስለዚ እዚኣ ነራ ናይ መጀመርያ ናይ ጓል ኣንስተይቲ ሬስፖንሲቢሊቲ ደሃባ ማለት እዩ። ካልአይቲ ድማኒ ፊ ነፍስ ልኣያ ድማኒ ሓፊዛቱን للغيب بما حفظ الله يحفظن دورهن في غياب أزواجهن ويحفظن أولادهن في حضرة وغياب أزواجهن. أبزي دماني يعني حفظ دبهالالو إذا سبعيزي ደገ ወፂኡ ወይ ገሹ ካብ ገዝኡ ሪሕኡ ክኸይድ ከሎ እዚኣ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ነፍሳ ሓፊዛ ክትፀንሕ እንከላ ብድሕሪኡ ማለት እዩ። ዳሕራይ ድማኒ ደቃን ገዛኣን ሓፊዛ ክትፀንሕ ከላ ወይዘር ኣሎ ወላ የለን ኣብቲ ዓዲ ማለት እዩ ምስኣ የለን ማለት እዩ። እዚ ከዓኒ ናታ ሓደ ካልእ ሬስፖንሲቢሊቲ ኣብ ሓንቲ ኣያ እዚ ሕክማ ናይ ረቢ ስብሓነ ወተዓላ ክእለት ናይ ረቢ ኣብ ሓንቲ ኣያ እዚ ኩሉ ሬስፖንሲቢሊታት ኣቐሚጡልና ማለት እዩ። ስለዚ ኣብዚ እስልምናና ንሕና ኣዴታት የድልያና ማለት እዩ። ከምቲ ግቡእ ብናይ ቁርኣን ገይረን ደቀን ዓብየን ብስነ ስርዓት ከምቲ ረቢን ረሱልን ዝደልዮ ከዕብያ ከለዋ ደቀን ጥዑያት ቆልዑት ቁርኣን ሓፊዚን ሳሊሒን ወሳሊሓት ገይረን ከውፃልና ድኽእላ ኣዴታት እየን ይብል ማለት እዩ። ስለዚ እዚ ሰብ እዚ እዚ ሸኽ እዚ እንታይ ይብል ኣሕዋተይ ይብል ማለት እዩ። ኣብ ኢትክን እዩ ደሎ እዚ ዓይነት ስራሕ ንክትገብራ ኣብ ኢትክን እዩ ደሎ እስኻትክን ይኽን ቆልዑት ኣጅያል ንፉዓት በቲ ረቢ ረሱልን ዝደልዮ መንገዲ ጌርክን ተውፃልናሲ ኩሉ ናብ ኢትክን እዩ ደሎ ይብል ማለት እዩ። ከምኡ ስለ ዝኾነ ድማ ሕጂ ይብል ከምዚ ዓይነት ስራሕ ጓል ኣንስተይቲ ተዋሂብዋ እዚ ስራሕ እዚ ካብ ኤሮፕሌን ምስራሕ ወይ ከዓ ካብ ኮምፕሊኬትድ ዝኾነ ናይ ኢንጂነሪን ነገራት ምስራሕ ዝበለፀ ወድዓበየ ወድኸበረ ሞር ኮምፕሊኬትድ ዝኾነ እዚ ኣተዓባብያ ናይ ቆልዑት እዩ ይብል ማለት እዩ። ካብዚ ግዜ ዘምፅኦ ቴክኖሎጂ ካብኡ ንላዕሊ ኣህምያ ዘለዎ ኮምፕሊኬት ዝኾነ ነገር ናይ ጓል ኣንስተይቲ ደቃ ክትዕቢ ኣብ ፅቡቅ ብፅቡቅ ጌራ ክትዕብዮም እንከላ እዚኡ ሞር ኮምፕሊኬትድ ይብል ማለት እዩ። ኦኬ ኣብ ሳልሰይቲ በፂሕና ማለት እዩ። ሳልሰይቲ ድማኒ ፊ ነፍስ ልኣያ ድማኒ ፕሮቴክቲን ዝሃውስ ማለት እዩ። ያን ገዛኣ ብስነ ስርዓት ጌራ ክትሕዞ እንከላ ገዛኣ ፅቡቅ ጌራ ክትሪኦ እንከላ ክተልዕሎ እንከላ ኩሉ እዚ ድማኒ ሬስፖንሲቢሊቲ ናይ ጓል ኣንስተይቲ እዩ ይብል ማለት እዩ። ሕጂ እንድሕሪ ከምዚ ዓይነት ስምዒት እንድሕር ደይብልና ኮይና ደይብልኩ ኮንኪ መርዓ ማለት ሬስፖንሲቢሊቲ ምዃኑ እንድሕር ደይፈለጥኩ ኮንኪ ኣብቲ ዳይሬክሽን ናቱ ክትከዲ የብልክን ይብል ማለት እዩ። እንድሕር ኢፍ ዩ ፊል ላይክ ዩ ካኖት እዚ ነገራት እዚ ኣማሊእኪ ክትቀርቢ እንተደኣ ደይትኽእል ኮንኪ ኣብቲ ዳይሬክሽን ናይ መርዓ ክትከዲ የብልክን ይብል ማለት እዩ። ሕጂ ካብዚ ቀፂልና ኣብተን ሰለስተ ተሪፈን ዘለዋ ኣታእሂሉ ኣነፍሲ ልልሙተዘውጅን ድብላ ድማኒ ኦልሬዲ ሽዱሽተ ገሊፅና ማለት እዩ። ሰለስተ ናይ ወዲ ተባዕታይ ወሰለስተ ድማኒ ናይ ጓል ኣንስተይቲ ሕጂ ድማኒ ሰለስተ ናይ ንኩሎም ደጠቃልል ማለት እዩ። ወይዘር ጓል ኣንስተይቲ ወይ ወዲ ተባዕታይ ሰለስቲአን ድማኒ ሕጂ ክነቕርበን ኢና ማለት እዩ። እታ መጀመርያ መስኡልያ ድማ ከም ዝበልናዮ ካብኡ ፍሉይ ድበለ ይኮነን መስኡልያ ክህልዎ ኣለዎ። ካልአይቲ ድማኒ እንታይ ድበሃል ነገር ኣሎ ተድሕያ ድበሃል ኣሎ ሳክሪፋይስ ድበሃል ኣሎ። ኣይ ዋሕድ ኣብ መርዓ ገፁ ዝኸይድ እንተደኣ ኣሎ ተኮይኑ ወይዘር ጓል ኣንስተይቲ ወይ ከዓ ወዲ ተባዕታይ ሳክሪፋይስ ዝበሃል ነገር ኣሎ። ሕጂ እንተደኣ ክንሪኡ ኮይና ኣብዚ ዘለናዮ ግዜታት ማለት እዩ ኣይ ዋሕድ ናጅሕ ወይዘር ጓል ኣንስተይቲ ኮይና ወዲ ተባዕታይ ኮይኑ መሃንዲስ ኮይኑ ፕሮፌሽናል ታጅር ኮይኑ ወይ ከዓ ሃንዲማን ኮይኑ ወይ ከዓኒ ዕዉት ተማሃራይ ኮይኑ
ወይ ኮይና ኣብዚ ግዜ እዚ there must be يعني ክንሪኦ ተኮይና for sure እዚ ሰብ እዚ ሳክሪፋይስ ዝገበረት ኣዴ ወሳክሪፋይስ ዝገበረ ኣቦ ኣለዎ ማለት እዩ never يعني it happen يعني بصبق نحنا كلنا حج ክንሪኦ ተኮይና ላይፍ ናትና ኣብዚ ኩነታት ዝበፅሕና ዘለና ብፈድሊ ናይ መኒ طبعا ብፈድሊ ናይ ረቢ ብድሕሪ ድማኒ ፈድሊ ናይ ኣዴኻን ናይ ኣቦኻን እቲ ሳክሪፋይስ ዝገበሩልካ ንነፍሶም ገዲፎም ነፍሶም ረሲዖም ካብ ድልየቶም ተቐጢቦም يعني ነፍሶም ሓሪሞም ንዓኻ ኩሉ ነገር ሂቦምካ ኣብዚ ክትበፅሕ እዚ ሕጂ ሳክሪፋይስ ይበሃል እንድሕር ሳክሪፋይስ ክትገብር ደይ ትኽእል ተኮይንካ يعني ኣብቲ ናይ መርዓ ጉዳይ ክትኣቱ የብልካን ይብል ማለት እዩ ሕጂ ካብ በዚኣ ናይ ሳክሪፋይስ ነገር ናይ ተድሕያ ነገር ሓንቲ ስቶሪ ላ ረሱል عليه الصلاة والسلام أب طبعا قدمي مالتي طبعا بتناي قدم الرأي هنرأي خلنا حنت قال نستيتي أزواج الرسول مالتي اندحر مرعوم كوين عن الرسول شما بدحر مرعان تايد خون المؤمنين لايك عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين تبهل نيرا مالتي كلن أنستناي رسول عليه الصلاة والسلام بذ زي لنا حج انتاي مالتي سيدتي الأولى في زماننا هذا يعني أبز جزيزي المؤمنين اللي نصوعننا انتاي دا خمس زبلو مالتيو جزي دمصو سيدة الأولى إلنا إنا نصوع سلازي رسول عليه الصلاة والسلام حنتي سبيتي خطيبة مالتيو صادماني خطوة لهم مالتيو أم هانئ تبهل أم هانئ مالت دماني بنتي أبي طالب أخت علي رضي الله عنه نيرا مالتي حفتهم سيدنا علي نيرا زي رسول عليه الصلاة والسلام انتي سديدهم لا لوخ سديدهم لا نختمر عاوم مالتي حتى إذا خطلبوا بلوخ جيرهم سديدهم لا سلازس كان رأي حجي نحطونا رسول عليه الصلاة والسلام زي أسب زي خمي جيرا مليسات اللوم انتي تبل إنه ملء العين والسمع ولست عنه بمستغنية ولكن إني امرأة موتنا أخاف إن اعتنيت بحقه أن أقصر بحقهم وإن اعتنيت بحقهم أن أقصر بحقه أنا أعتذر يا رسول الله عن الزواج إلى تملس مالتيو حجز انتي مالتيو زي سب زيا سب مرعوت يعني رات طبعا وحدار نيروا كن سبعة مويتوا سبعة مسموتا قلعت بدحريو ناشتو قلعت دعابي قد يفول الله خيدو حج بزغزيزي رسول عليه الصلاة والسلام كم رعاوايلهم إذا حتيتهم مالتيو لكن تي عذر ذهبته سبحان الله انتهي لا مالتيو إنه ملء العين والسمع يعني رسول الله ناتكا أوردرسي على عيني وعلى رأسي ولست عنه بمستغنية خبا خدماني كرحق أي كإلني خبتي أوامر ناتكاس كرحق أي كإلني أي يعني خبا خاسي كبا خد عبس من علوم على تايف إني امرأة موتنا يعني أنا جن دك أي يتمين حيزا لخو أخاف إن اعتنيت بحقه يعني بأخا تقدر سنة انت دا أخي قبر كوينة انت دا سبيت خامس كونكو مالتيو نعاخا كالا خلالكا بأخا اعتينا قبر انت دا أخويني أخافو تبلالا يفرح من تاي نزيهم قولوا تزياتهم حقناتهم كي يقولوا لهم تبل مالتي اندحري بأخاتهم اندحر حقناتهم هيبيهم دما نعاتهم كانخانهم نعاتهم كريهم انت دا أخوينة دماني ناتك حقيقي طف سلازي أنا أعتذر أنا اعتذاري أقرب لخو إلى تزارب مالتيو الزارب عزي ناب رسول عليه الصلاة والسلام بتصيحو رسول دمان تايلوم خير النساء ركبنا الإبل صالح نساء القريش إلى مليسوم ولا مالتيو بزغزيزي ناي دك نستيو ناي قريش كم دنبرة يقولت مالت يوم رسول عليه الصلاة والسلام زي سبيت زي حجي لقد دحت
في نفسها يعني بتسات دليو كله نعا صبق كوينو دمت أنا قرقديفة انتهي داني نتوم دقا تطعم تكبر على مالتيو من على أبزق زيزي يعني imagine دحر حانت خبانا رسول عليه الصلاة والسلام نخمرعو لا تبلسي من على والحنت يلا لكن إذا سبزي أجن تدحيا تكبر على من كتبل ندقع وان رسول دما حقنا رسول دماني نخيت أقول الفرحي سلاد حزة أبزق زيزي نزلنا رسول عليه الصلاة والسلام proposition نتيجته مالتيو لكن كنا زقوا خلاجن تم خنيت على قربته بأدب نيرو مالتيو زار أربعان أدبان يعني ناي رسول عليه الصلاة والسلام position حالية تزاريبا قال رسول أنا وامرأة سفعاء الخدين لقد أجهدتها الحياة المشقة الحياة حتى رسم ذلك على خديها أنا وامرأة سفعاء الخدين كهاتين في الجنة إلهم رسول عليه الصلاة والسلام تايبلو مالتهم بس حانتو قال نستيتي لقى تعبي زخلو سبعة قد يفول خيدو نعوم كتب لنفسها السعة مشقة ناي حياة يعني معقورتا حتى تي تعش مصنبرات ناي تعب معقورتا دترسمي قال نستيتي أنا النسان كمزي أنينا إلهم كلتي تناصبعتهم كمزي جيرهم أريهم مالتيو سلازي يعني زنتاي رئينا له مالتيو ناي قال نستيتي بوتا أبسلمنا انتاي مخانو بالذات كمز عينت حما رخيبة نفسها الساعة ندق أختعبي كرتتتتت إلى ندق أعبياتهم أبزق زيزي ناتا زتتحيا رقبرته أبرب برماني جنة خم تركب رسول عليه الصلاة والسلام هجي رومنا مالتي حجي سبحان الله إن شاء الله يعني كلنا طبعا نفلطينا نحيا نجر أديتنا خمس عينة زت عبابيا جيرن عبايا وأحواتنا دماني زت رقم زت تواني فوان دق كبلا اجتهاد جيرن وتدحيا جيرن عبايا إن شاء الله كمزي رسول عليه الصلاة والسلام دبلور له نخقبر لنا أبزي أدماني حانت نشتي نقر ناي تدحيا خاني بوجه تبعتها تقبر الدماني ابن عبد الله رضي الله عنه وعن أبيه يموت أبيه وقد ماتت أمه طبعا أديو نشتي نقول مويتا نشتي نقول السو مويتاتو مالتي سلازي أبو دماني بدحري مويتو جن أبو تمرعيو شوعتي أوالد وأب كال رواية ما تشعتي أحوات أوالد ناشدو قد يفلو خيدو إزي سبزي زي جابر زي شاب يعني اشتي إنيرو قوي إنيرو المفروض يعني دفت واسب رخيبون اشتي كم تناتو عدمي دخنت اشتي ديت مرعوت كمرعو يقبو نيرو لكن كومو أي قبران سلازي إزي سبزي خيدو تمرعيو يعني حيام تمرعي مالتي أدم عبيد بلد كابون لعلى عبيد بلد أدمي تمرعي مالتي ناب رسول الله عليه الصلاة والسلام كيدو رسول تزوجت يا جابر إلهم حتي تمو قال نعم سيبا أم بكرا يعني رسول حتي تمو حيام دو تمرعيها ولا قد محجة تمرعي عليه تفلت قال إلهم حتي تمو سلماني سيبا نيلو قال رسول عليه الصلاة والسلام هلا بكرا تلاعبك وتلاعبها يعني نشتيد عليه تمرعخا مسها مستعلمها تخيد تتصاوتا إلهم حتي تمو فانتاي لهم مات أبي وترك لي 7 بنات وخمت البرخو في الرواية دماني تشعتي إلهم إلو تزاربهم مالتي سلازي نزعة فما أحببت أن آتيهن بالثامنة يعني شامنيتي قال نشتين داد أمس إيسي شامنيتي نعاتن كون يا سلازسي كم آتن مالتي أنا أحواتي كتعبير ليكن
እዚኣ ኻባይ ዕብይድ በለት ቅድሚ ሕጂ ተመርያ ዝነበረት ናይ ሓያ ታሽሙ ተጅሪባ ደለዋ ኣምፂኤ ምክንያቱ ክተተዓባብየኒ ኣሕዋተይ ክትሪአለይ ኣብቲ ተርቢያ ናተን ክትሕግዘኒ ምእንታን ኢሉ መሊሱሎም ማለት እዩ ጃበር። እዚ ሕጂ እንታይ የርእየና እዚ ሰብ እዚ ተድሕያ ገይሩ ማለት እዩ ተድሕያ ብነፍሱ በሳምቲንግ ያኒ ካሳብ ያኒ ሓንቲ ነገር ንዕኡ ጥራይ ተርኢ ነገር ያኒ ከም ካልእ ሰብ ኣብቲ ናይ ሓያ ነገር በቲ ድልየቱ በቲ ንዕኡ ነፍሲ ዲዛየር ያኒ ናይ ነፍሱ ታሽሙ ስምዒት ዘለዎ ኣይከደን ሰብ እዚ እንታይ ደኣኒ ንሕዋቱ እንታይ ከም ዝጠቅም ርኡ ተድሕያ በቲ ሽእ የኽሱ ህዋ ገይሩ ተድሕያ ገይሩ ሰበይቲ ከምፅእ እንከሎ ንሕዋቱ ተተዓብየሉ ንሕዋቱ ትሕግዞ ኣብ ተዓባብያ ናይ ኣሕዋቱ ትሕግዞ ኣምፂኡ ማለት እዩ። እዚኣ ሕጂ ናይ ተድሕያ ነይራ። ሳልሰይቲ ድማኒ ኣዘዋጅ ቀቡለን ልልእክትላፍ ያኒ ድሕር ክትምርዓው ሓሲብካ ኩሉ ግዜ ላ ዩምክን ይብል እዚ ሸኽ ማለት እዩ ላ ዩምክን ክልተ ወላ ተፋትዮም ተተመርዐው ወላ ሰምና ዓላ ዓሰል እንተነበሩ ላ ዩምክን ሓደ ዓይነት ኣተሓሳስባ ዘለዉ ክኾኑ ፎርሹር ኩሉ ግዜ ኩሉ ዋሕድ ተፈለየ ኣተሓሳስባ ኣለዎ ኩላህና ወላ ይብል ወላ ደኣ ኣዝሎንጋ እዚ ያኒ ክልተ ሰባት ኣለዉ ፎርሹር እዚኦም ክልተ ሰባት እዚኣቶም ዲፈረንት እዮም። ስለዚ ዶን ኤክስፔክት ይብል ማለት እዩ ምስ ተመርዓኻ ኣተሓሳስባኻ ናትካ ምስታ ናይ ጓል ኣንስተይቲ ሓደ ኮይኑ ክኸይድ እክትላፍ ምስ ዝርከብ ነዚ እክትላፍ እዚ ሬዲ ፈሊጥካ ክትፀንሕ ኣለካ ንምንታይ ተኣሲር ምታን ከየምፅኣልካ ኣብቲ ሂወትካ ማለት እዩ። እሳ ኣተሓሳስባ ናይ በይና ኣለዋ ንስኻ ኣተሓሳስባኻ ናይ በይንኻ ኣለካ ኣብዚ ግዜ እዚ ክልቴኻ ኣተሓሳስባኻ ትሰምዕ እስኻ ትሰምዓ ንሳ ከዓ ትሰምዓካ ሽዑኡ ድሓሸ መንገዲ ትወስድ ከምዚ እንተዘይጌርካ ኤክስፔክቴሽን ናትካ ኖ ኣነ ድበልክዎ ይኺድ ኣነ ድበልክዎ ይክሰርሕ ደለዎ ትብል እንተደኣ ኮንካ ኣብዚ ግዜ እዚ ሓያናትካ ኣብ እንታሽሙ ክወድቕ ማለት እዩ። ኣብ ያኒ ኩሉ ግዜ ነከት ክኸውን እዩ ኣብቲ ገዛ ሕማቕ ዘረባ ክስማዕ እዩ ወሙምክን ከማን ኣብ ካልእ ይበፅሕ። ስለዚ እዚአን ነይረን ማለት እዩ ናይ ሎም መዓልቲ ደርስና ኣብዚኣ ትውዳእ እዚኣ ድማኒ ናምበር 4 ነይራ ማለት እዩ። والحمد لله رب العالمين بنعمته تتم الصالحات اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما والصلاة والسلام على حبيبنا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين جزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.